السلام عليكم لي شيف. اليوم ان شاء الله غنشوفوا ان اونترومي اللي سميتو تروبيكال اللي فيه 4 ديال لي زيتاب. ليتاب الاولى هو ان بسكوي داكواز اموند، ليتاب الثانيه ان كراميل باسيون مونغ، ليتاب الثالثه ان كونفي مونغ باسيون و اون موس شوكولا. ليتاب الاولى اللي غنبداو بها هو لو بسكوي داكواز اموند اللي غنحتاجوا فيه البيض البيض، سكر سمول، لي زاموند اون بودر كبال، سكر غلاس ولا فارين. دونك غادي نديروا اون مورانغ بلي بلون والسكر نمونطيوهم. دونك نديرو اون مورانغ بلي بلون والسكر، غنمونطيو لي بلون مع السكر كما ديما بشويه بشويه، يكون عندنا لي بلون مونطي سيري شادين فراسهم. عاد ابخي غنميلونجيو لي زانغريديون كاملين، هاد لي 3 زانغريديون ماتيير سيش، لي زاموندون بودر كبال، سكر كلاص ولا فارين، وغادي نخلطوهم مع لي مورانغ طالعين. لا مورانغ ديالنا كتطلع كتوجد، كنحبسو عليها كتكون لا تيكستور ديالها بحال هكا. كنميلونجيو دابا لي ماتيير سيش بشويه بشويه، وكنحاولوا ما نطيحوش لا تيكستور ديال لو بسكوي ديال لا مورانغ. دونك البسكوي ديالنا واجد، ناخذوا اون بلاك فليكسيبون نيطاليو البسكوي ديالنا وندخلوا للفران يطيب في درجه الحراره 170 ما بين 12 ل 15 دقيقه. دونك ناخذوا اون بلاك لنا الفليكسيبون ديالنا ونيطالي البسكوي. لا روسيت كتعطينا بريسك لا موتي ديال لا بلاك. دونك قلنا كندخلوا للفور دابا منين كنعيطاليو درجه الحراره 170 ما بين 12 ل 15 دقيقه، وندوزو للمرحله الثانيه اللي هي كراميل مونغ باسيون. دونك ليطاب الثانيه ديالنا في لو غاتو تروبيكال هي كراميل مونغ باسيون اللي غنحتاجو فيه سكر سمول، غلوكوز اكبل، لا كريم فريش، بيوري دو مونغ، بيوري دو باسيون ولا ماج جيلاتين. دونك اول حاجه غادي نديرو ان كراميل بلو سكر سمول والغلوكوز اكبل. هذا الكراميل هذا غادي نخليوه يعطينا لا كولور اللي بغينا في لو كراميل. ابخي غادي نديكوي بلا كريم ولي دو بيوري مونغ باسيون غادي يكونوا سخان شويه دافيين باش نديكوي الكراميل نحبس ليه لا كويسون ديالو. اخر حاجه غنزيد لا ماج جيلاتين. دونك غنديرو لو كراميل نخليو لا كولور ديال لو سكر والغلوكوز ديالنا تولي عندنا اون كولور كراميل بغا. ابخي غادي غنديكويه بلا كريم ولي دو بيوري مونغ باسيون اللي غنسخنهم شويه باش نحبس ليه لا كويسون ديال الكراميل، ونزيد لا ماج جيلاتين وغنديرو في لو سيركل ديال لانسير ديالنا لان غيكون هو لانسير في لو كاطو ديالنا. دونك كنبقاو نحركو في لو سكر والغلوكوز حتى كيعطينا ديك لا كولور ديال الكراميل. قلنا لي بيوري ولا كريم حتى هما دافيين، هما باش غنديكوي غنحبس ليه لا كويسون. ابخي غنزيد لا ماج جيلاتين ونخليه يوصل للدوغري ديال 40 دوغري، عاد نديرو في لو مول ديال لانسير اللي غندير. دونك كما كتشوفوا لا كولور بدات كتعطي ديال الكراميل. دونك دابا غنحبس بلا كويسون بلا كريم بشويه بشويه. ونزيد لي بيوري. نحرك شويه جوكا ايفوليسيون عاوتاني صافي ونديباراسي الكراميل ديالي مونغ باسيون. كيكون لا كولور ديالو على هذا الشكل هذا. دابا كنزيد لا ماج جيلاتين ونخليه يبرد على ما نوجد لو سيركل ديال لانسير ديالي. دونك الكراميل ديالنا بدا كيبرد شويه، وجدنا لو سيركل ديال لانسير كنديروا ليها بابي فيل بحال هكا من الجناب. هذا هو اللي غيكون لانسير ديال الكاطو. غادي نخوي نعمر شويه لو مول سي بون، وندخلوا للسوجي صح وندوزو للمرحله الثالثه اللي هي لو كونفي مونغ باسيون. دونك لا تروازيام ايطاب ديالنا في لو غاتو تروبيكال هي لو كونفي مونغ باسيون. نحتاجو فيه لي دو بولب مونغ و باسيون
sucre semoule ou la pectine, la masse gélatine ou glucose equebel. Donc غنديروا l'ébullition ديال les deux pulpes اللي هي مونغو باسيون. غنزيدوا عليهم glucose. دونك صافي كيسخنوا شويه كنزيدوا السكر والبيكتين. ديما لا بيكتين كنخلطها مع السكر السمول باش ما تحببش لينا لا بيكتين مع لي بيوري. اخر حاجه كنزيدوا هي لا ماس جيلاتين. دونك اون فوا سخنات كنزيدوا لا بيكتين والسكر السمول بحال هكا اون فلوي، كنلوحهمش كاملين دقه واحده وكنبقاو نحركوا باش ما تحببش لينا لا بيكتين. كوم سا كنيفيتيو هذوك لي غران في لا بيوري من بعد فاش في لو كونفي فاش غيقصح ما يكونوش فيه دوك لي غران ديال لا بيكتين ما يبانوش. سي بون صافي كنزيدوا لا ماس جيلاتين وكناخذوا ان سيركل بحال هذاك اللي درنا فيه الكراميل حتى هو كنديروا لا ميم اوبيراسيون حتى هو غادي يكون عندنا ان انسير اللي غيكون في لو كاطو. دونك قلنا كناخذوا ان سيركل عاوتاني بحال هذا اللي خدمنا فيه الكراميل مونك باسيون غنديروا لي بابي فيلم بحال هكا وغادي نخويو فيه لو كونفي ديالنا حتى هو تقريبا لو ان تيير وندخلوهم للسورجال بجوج يقطعوا. هادو غيكونوا لانسير ديالنا هما البسكوي. وندوزو المرحله الاخيره ديالنا في لو غاتو تروبيكال اللي هي لا موس شوكولا. لا ديرنيير ايطاب ديالنا في لو غاتو تروبيكال هي لا موس شوكولا 55 اللي غنحتاجو فيها الحليب، لا ماس جيلاتين، لا كريم وشوكولا بيستوفيل اكبل 55. دونك غنديرو اون غاناش بالحليب وبالشوكولا 55 وغنمونطيو لا كريم وفي اخر حاجه غنزيدو الجيلاتين. دونك على ما يسخن الحليب ناخذوا كول بول كبير نديرو فيه لي شوكولا ديالنا بيستوفيل 55 باش نخدموا على خاطرنا. ابخي غنزيد لا ماس جيلاتين اون اتوندون نديرو لا كريم حتى هي تمونطا. دونك اون فوا كيغلى الحليب كنخويو على الشوكولا وديما كنحركوا لا غاناش من الوسط تيذوبوا لي بيستول كاملين اللي عندنا ديال الشوكولا اكبل بيستوفيل 55. دونك كنزيد لا ماس جيلاتين نخليها تبرد شويه توصل لا طومبيراتور ديالها ل 28 30 درجه ونمونطي لا كريم ونميلونجي لا موس ديالها. دونك خدينا هاد لو مول هذا اللي غنمونطيو فيه لو كاطو ديالنا. لا موس الشوكولا ديالنا واجده، لو كونفي و لو كراميل و لو بسكويت هما واجدين. دونك غادي نديرو اون بارتي بلا موس وغادي ناخدو لو بسكوي والكونفي والكراميل اللي صيبنا هما اللي غادي نديروهم من الوسط في لانسير. دونك هما هذا على هذا الشكل غادي نديروهم من الوسط وغادي نسدو لو مول ديالنا ونعاود نعمر لو مول. نحاول نوصل لاموس لي بور مزيان. دونك كناخذوا ان بيسكوي بحال هذا داكوازنيت اللي خدمنا فيه في الاول ونديروه في لو فون ديال لو مول ابويو شويه وندخلوا للسورجال تيقصح وندوزو على لا بارتي فينيسيون ديكوراسيون. دونك الكاطو ديالنا تروبيكال هو وجد ديموليناه وجدنا ان كلاصاج جون. هنا عندنا ناباج كولورون روج هما باش غنكلاصيو وغنديكوريو. دونك ديما قلنا لو كاطو بارد لو كلاصاج ما بين 30 35 درجه. دونك بسم الله على بركه الله. دونك نخليو الكاطو ديالنا يسخطر مزيان ابخي نكملوا لا ديكوراسيون ديالو. دونك خدينا دي روبون شوكولا اللي بلي كولور ديال الكلاصاج. دونك عندنا احمر وصفر. غادي نجيو في لي بور دونك ولو كاطو تروبيكال ديالنا وجد. نتمنى يكون عجبكم وبصحه وراحه.